السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مهندس محمد حسين مرة تانية، وحديث عن الهندسة المدنية والمباني ضمن مبادرة قصر ثقافة راس غارب. خليك في البيت والثقافة تجي لك لحد عندك. المبادرة الجميلة الصراحة اللي عجبانا كلنا. الحقيقة ناس كتير كلمتني المرة اللي فاتت وقالت إنها استفادت من شوية المعلومات البسيطة اللي احنا قلناها عن المباني، وده اللي شجعني إن أنا أتكلم معاكم في الفيديو ده إن شاء الله. اتكلمنا المرة اللي فاتت وقلنا لو معايا حتة أرض وعايز أعمل إجراءات ترخيص أعمل إيه، وإيه الورق اللي مطلوب عشان أقدمه لاستخراج رخصة من مجلس مدينة راس غارب. وبعدين الخطوة التانية إن أنا بتفق مع مهندس مشرف عشان أبتدي أشتغل في الأرض إن شاء الله. النهارده هنتكلم بعد ما اتفقت مع المهندس المشرف ايه اول حاجه هعملها للمهندس دوت قبل الاتفاق مع المقاول وقبل البدء في الارض. انا عايز اعرف انا هشتغل قد ايه وفي حدود المبلغ اللي معايا انا هشتغل بقد ايه. فالراجل بيعمل لي حاجه اسمها المقايسه التقديريه. المقايسه التقديريه ديت اللي احنا هنتكلم فيها النهارده ان شاء الله. المقايسه ديت بيبتدي الراجل عن طريق اللوحات الهندسيه اللي معاه بيقدر يحسب المهندس المدني تكلفة الأعمال وتكلفة البنود إيه. بيبتدي يفصل لي البنود ويقول لي تكلفة كل بند، كميات كل بند قد إيه، وتكلفة كل بند تقديريا هتبقى قد إيه. فالمقايسة التقديرية ديت بتبقى عبارة عن جدول كده بيعمله، وبعد ما يحسب حساباته ويحصر على اللوحة بيعمل جدول. الجدول دوت عبارة عن كام خانة كده. أول خانة مسلسل، الخانه الثانيه بيان الاعمال. بيان الاعمال دوت ان انا بحدد فيه الاعمال اللي انا هعملها مثلا بالمتر. الاول بند بيبقى مثلا بالمتر المكعب حفر في ارض الموقع. البند الثاني مثلا ممكن يبقى بالمتر المكعب خرسانه عاديه للاساسات. البند الثالث ممكن يبقى بالمتر المكعب خرسانه مسلحه للاساسات. البند الرابع ممكن لو هعمل عزل للاساسات بقول بالمتر المسطح عزل للاساسات. البند اللي بعد كده بتكلم في البنود عموما واحده واحده، سواء مباني سواء محاره سواء كذا، حسب ما انا هقدر اشتغل قد ايه. الخانه اللي بعد كده او العمود اللي بعد كده في الجدول دوت بيبقى الوحده اللي انا هشتغل بيها في كل بند ايه، لان انا كل بند بحاسب بوحده معينه. الخرسانه او الحفر او مباني مثلا بتبقى بالمتر المكعب. البياض او مباني تانية بتبقى بالمتر المسطح. التشطيبات والدهانات معظمها بيبقى بالمتر المسطح، في حاجه بتبقى بالمتر الطولي. فالوحده اللي انا حاسب عليها ايه ديت بتنفعني في ايه. في المباني مثلا في نوعين من المباني عندي، بيبقى مباني بالمتر المسطح او مباني بالمتر المكعب. فالوحده اللي انا حاسب بيها في البند دوت ايه. الخانه الثالثه اللي هي بتبقى في الجدول او العمود الثالث بيبقى العدد او الكميه. قد ايه متر مكعب خرسانه خرسانه عاديه، قد ايه متر مكعب خرسانه مسلحه. فبقول الكميه ديت مثلا بتبقى 50 متر مكعب خرسانه عاديه، 60 متر مكعب خرسانه مسلحه، حسب الكميه اللي هو بيحرصها اللي هو بيحصرها في من على اللوحات. البند اللي بعد كده بتبقى الفئه بالجنيه ديت، بتبقى سعر المتر الواحد سواء متر مكعب او متر مسطح او متر طولي. السعر الفئه الواحده ايه. تمام. الخرسانه مثلا العاديه مثلا ب 200 جنيه 300 جنيه 400 جنيه زي ما تكون. الخرسانه المسلحه 2000 جنيه. المباني مش عارف 1000 جنيه، حسب كل متر سعره كام. العمود اللي بعد كده بيبقى للاجمالي، اجمالي البند دوت الخرسانه بالمتر مكعب خرسانه عاديه. فبضرب العدد في الكميه اللي عندي في سعر المتر الواحد بيديني الاجمالي بتاعه. الخرسانه المسلحه الكميه بتاعتها في سعر المتر المكعب بيديني اجمالي الخرسانه المسلحه. في الاخر خالص اخر الجدول بقول اجمالي العام كام، فبجمع الاجماليات اللي فوق بيديني القيمه التقديريه للعمليه كلها قد ايه. طيب دي ممكن بحط برضو شويه مواصفات. شويه المواصفات ديت هتنفعني في تحديد السعر، او هتنفع المقاول اللي هو هياخد العمليه يحدد سعره على ايه. دي هنتكلم فيها قدام شويه. المقايسه التقديريه ديت بتفيدني بايه؟ بتفيدني ان انا ممكن اشتغل قد ايه من المبنى. ممكن اعمل الاساسات بس على قد فلوسي، فاخد بنود الاساسات بس اللي انا هنفذها، او ان انا هعمل الدور الاول من غير سقف، او ان انا هسقف، او ان انا هشطب. ايه بالظبط اللي اقدر
اعمله على قد الفلوس اللي معايا. بتفيدني المقايسه التقديريه في الموضوع دوت، وبتفيدني كمان في ان اسعار العمليه لما اجي اتفق مع المقاول هتفق على ايه بالظبط. خلصت الكلام دوت، بحط قلنا المواصفات بتاعه الاعمال. ليه؟ لأن المقاول لما يجي يحط سعره، لما يحط سعر الخرسانة المسلحة مثلا على 100 كيلو حديد في المتر، غير لما يحط على 120، غير لما يحط على 150 كيلو في المتر. كل حاجة ليها سعر، هو بيقدر يحسب سعر المتر المكعب الخرسانة على الأساس دوت. فبقول له مثلا متر مكعب الخرسانة بيتكون من 8 من 10 متر مكعب زلط، 4 من 10 متر مكعب رمل، زائد 7 شكاير أسمنت، زائد 120 كيلو حديد. يبقى كده حطيت له أنا الحاجة اللي يقدر يحسب عليها سعره. تمام. فالمواصفات ديت بتفيد المقاول ان هو يحط سعره بالظبط. طيب الخطوه اللي بعد كده عملت المقايسه التقديريه. طيب هشتغل مع انه مقاول؟ والله لو انا اعرف مقاول كويس وموثوق فيه وانا حافظه كويس وبتاع الكلام دوت، بتفق معاه في وجود المهندس المشرف، هنتفق على كذا كذا. وناخد بالنا من نقطه معينه، مفيش حاجه اسمها اخويا وصاحبي وحبيبي والعمليه في بيتها واحنا اخوات وبتاع الكلام دوت، او ديت خليها عليا. لا، مفيش مقاول بيطلع عشان يعمل لك حاجه وخليها عليه. لا، هو لازم يكسب، لازم يكسب، فلازم يحط لي سعر كويس عشان يقدر يعمل لي شغل صح. انما حته خليها عليا ديت ودي عليا، لا طبعا مفيش مقاول بيطلع عشان يخسر. طيب لو انا ما اعرفش مقاول معين، فبالاتفاق مع المهندس بيحدد لي 2 أو 3 مقاولين اللي هو يعرفهم في السوق، موثوقين منهم او ناس كويسين، وطبعا ناس كويسين كتير ان شاء الله يعني. باخد المقايسه التقديريه ديت وبدي لكل واحد نسخه منها، بقول له لو سمحت حط لي سعرك، انا عايز اعمل كذا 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 مرحله كذا. تمام. فحط لي سعرك على الكلام دوت عشان اعرف الاجمالي بتاعك العمليه هتكلفني قد ايه. فالمقاول دوت بيحط لي 100,000، المقاول الثاني بيحط لي 105، المقاول الثالث بيحط لي 97، حسب ما هو بيدرس الاسعار وبيدرس المقايسه والمواصفات اللي موجوده معاه بيحط لي سعره. طيب هل هقبل اقل سعر؟ الكلام دوت في الحكومه، الحكومه بنعمل مناقصات وملزمين ان احنا نقبل اقل سعر من كل المقاولين المتقدمين عندي في العطاء. انما بالنسبه للعمليه الاهالي وبتاع الكلام دوت، لا مش ملزم طبعا ان انا اخد اقل سعر، لان ممكن اقل سعر دوت مش صح. يعني المهندس بيبقى عارف مثلا حدود السعر بتاع الخرسانه المسلحه، هنقول مثلا من 2000 ل 2000 ونص، اقل من كده ما ينفعش، اكتر من كده ما ينفعش. ليه اقل من كده يا جماعه؟ ديت معروف سعر الزلط قد ايه، الرمل قد ايه، الاسمنت قد ايه، الحديد قد ايه، الكلام ده كله في الاخر هيديني السعر. اقل سعر ممكن المقاول يشتغل ويكسب منه 2000 جنيه. لو واحد جاب لي 1000 ونص، طب دوت معلش يا اما هياكلني في الحديد، يا اما هياكلني في الاسمنت، يا اما اي حاجه زي كده عشان يعوض فرق السعر. فالمقاول ما افرحش قوي ان المقاول اداني سعر واطي. ديت المقاول دوت يستبعد فورا، لان هو مش هيبقى امين على الشغل. طيب المقاول برضو المغالي في سعره قوي، لا دوت ما ينفعش برضو، لان احنا ممكن تكسب وبتاع الكلام ده كله بس بما يرضي الله. فبنقعد نتشاور مع المهندس حدود القيمه التقديريه اللي انا حاططها، اقل حاجه كام واكتر حاجه كام، وبدرس الاسعار مع المهندس، وفي الاخر اقدر ارسى على المقاول الفلاني هو اللي هينفذ لي العمليه. اوكي اتفقنا عليه، بنبتدي نشتغل معاه. اول حاجه نعمل عقد مقاوله، اول حاجه نعملها عقد مقاوله. مفيش حاجه اسمها احنا حبايب واحنا يلا بينا نشتغل، لا نعمل عقد مقاوله، وده اللي هنتكلم فيه في الفيديو اللي جاي ان شاء الله عشان ما اطولش عليكم في المره دي. فالمره الجايه هنتكلم عن تفاصيل عقد المقاوله ايه دوت، وممكن يتكتب ازاي، وممكن ايه اللي ممكن يتكتب فيه. شكرا قصر ثقافه راس غارب، وشكرا لكم، وخليك في البيت والثقافه تصلك. السلام عليكم.